بعد بسم الله الرحمن الرحيم، واش نقول خويا، نستحقوا المرتبة اللي رانا فيها، ما ديناهاش باطل، تعبنا عليها. كون جيتو شفتونا في préparation كيفاه بدينا وكيفاه رانا، وما يخفاش عليك باللي المقابلة تاعنا كامل لعبناها من l'extérieur، ما لعبنا حتى مقابله في الملعب تاعنا. ونتمناو ان شاء الله باه يخليونا ان شاء الله نلعبوا في الملعب تاعنا ان شاء الله، ونتوعدوهم نقول لهم استنونا العام الجاي ان شاء الله في ال régional 2، وحنا طالعين ما حناش خايفين وما تحبسنا حتى équipe، و13 مقابله فوز، ومازال بربي ان شاء الله بالوجوه هذو اللي راكم تشوفوا فيهم وبالمناصرين وبالمسؤولين ما حناش حابسين بربي ان شاء الله، ونسموا عليها. وبارك الله فيكم وكثر خيركم، مشكورين خويا.